السلام عليكم. نعم، دارت بيا شكاية منويه بها مع الماء. جالسة في داري حتى جا عندنا جاتني استدعاء من طرف رجال الشرطه، رجال الشرطة القضائيه. صافي امتثلت عندهم. ذاك النهار نيت هما كاع عطاوني التاريخ ديال غدا وانا مشيت ذاك النهار، tellement ما عرفاش راسي باش تبليت. المهم مشيت صبت راسي باللي انا ناس دايرين بيا شكاية comme quoi انا درت بهم التشهير. حنا دابا عاد نضنا كنشكيو بهاد السيدة هادي محروقة على ولدها اللي كتقلب عليه عبر جميع المواقع الاجتماعية وعبر جميع المنصات. مسكينه كتموت وتموت باش تعرف حقيقة ولدها. حنا غنوضوا دابا وغادي نزعزعوها وغادي نفعفعوها زعما، وغادي نديروا بها شكاية كيديه. وهاد الشكاية انا في داك الساعة فهمتها على انها كانت دارت غير باش يتكمموا لي الفم ديالي، باش ما نهضرش، باش ما نقولش انا شنو عندي، حيت انا حلفت حتى غنقول شنو الناس اللي متورطين في هذا، وغادي نفضحوا واحد بواحد بالاسماء، ومستعده للعقاب كيف ما كان اذا كنت انا في موقف خطا. نعم، اذا هذه هي علاش داروها. وحمدت سيدي ربي انني ما تزعزعت ما والو، ما فكر شي عجينه، ما دايرة حتى شي حاجه. صافي انا جاوبت على الاسئلة ديالي. صبت داكشي عاد حاطينه بدون دليل. انا كنطلب الدليل. اللي قال لي قلت بارون المخدرات يعطيني الدليل، اللي قال لي قلت نكره يعطيني الدليل، اللي قال لي انا قلت بلي مثلا درت تصاور ودرت الاسماء. انا في 2016 عبر واحد الصفحة ديالي فيسبوكيه درتها، كنتجاوب مع الناس. عندي شغل، الشغل هو التهامي، خاصة غير بالتهامي، لدرجة انني سميتها que justice soit faite pour تهامي بناني. يدخلوا الناس يشوفوها، ما فيهاش شي حاجة اللي غادي تديني نهائيا. فيها مجموعة صور درتها استفزازيه انذاك لان بغيتهم باش يتحركوا معايا، لان كل شيء ميك عليا، كل شيء كيحسبني بحال شي حمقى. انا كنطر وننزل في المحاكم وفي الكوميساريات وفي الناس والناس وندير الخيمة ونمشي نمثل ونمشي باش نعرف الحقيقة ديال ولدي ونجيب الاخبار. والناس دابا عندنا دوك يديروا بيا شكايه. اذا انا ما عنديش الحق انا ذاك انني ندير صفحة ونعبر بها على ولدي. كندير كلمات ديال الشعر هكذاك، كنخوي قلبي على مسائل ولدي وكنعلم الناس بشنو كاين، ما فيهاش شي خشونه. يجيو دابا هما ويديروا بيا شكاية comme quoi راني شهرت بهم. انا شهرت بثلاثة ديال الناس تما ولا بربعه غير باش نجبدهم باش يا ربي يمشيو يدعيوني، لدرجة ان ام واحد فيهم قالت لك انا je vais l'attaquer en justice، alors qu'elle m'a pas attaquée jusqu'à maintenant. اذن كان عرفتي راسك عندك الحق باش تاتاكيني à l'époque، كون راك اتاكيتيني. صبتي راسك ما كاين لا قانون لا حتى شي حاجه. دابا عاد نتاو كتجبدوا هذا القانون. لا سيدي، التقادم راه حاصل في هذه القضية هذه. زيدون هذاك لو كان كاع كانت اصلا درتها زعما وكيتمثل فيها التجريم. bon، اذا هاد الناس هادو خصهم يفهموا باللي انا راني ما غاديش نتزعزع، وباللي خص الراي العام يعرف باللي انا كنقول هاد الشيء باش الملف راه باقي طويل وباقي فيه عناصر اخرى وباقي فيه ما يدار. راه ما كايناش يحرق شوط، راه ما كاينش هذوك الجوج. حنا لا بقينا بداك الجوج والله ما غنعرفوا ولدنا اش وقع به ولا عرفناه. اذا حنا غادي نمشيو la légende كلها، غنمشيو لها الجوانب ديالها حتى نعرفوا شنو كاين. دابا الناس تاع عبر التعليقات ديال هذا تيقول لك الا عندك شي حاجة حطيها. ماشي اجي وحط ولدي، ماشي اجي وحط بنتي، ماشي اجي وحط. لا لا اسيدي، لا، ماشي اجي وحط. راه خصك تعرف فوقاش تحط. بالعكس، انا رحموني نرحمهم، ما رحمونيش والله ما نرحم شي واحد، وانا مستعدة للعقاب. العقاب لان غيكون تعسف بما انا كنطلب حقي وغنهضر على حقي. داك الساعات لو بغا يقولوا التشهير بعدا تجي معاهم، اما دابا التشهير راه ما واكلش. انا بالعكس كنتحفظ. نهار واحد في واحد ال live او مع في واحد الفيديو live، je pense، parce que جبت واحد الاسم دغيا ودغيا ودغيا ونقطت راسي. عادي عادي. وزيدون شوف، انا ام مكلومه، تجي معايا نشهر وتجي معايا كلشي، واخا ندخل الحبس. خاصني نفضح، خاصني نفضح. او لا عطيوني جثة د ولدي، جثة د ولدي، جثة د ولدي يا عباد الله. فين مدفون ولدي وباش مات؟ ويمشيو الناس يتعاقبوا هادو الناس اللي داروا. اما بارون المخدرات ولا بارون المهدئات لا يهمني بتاتا، داكشي لا يهمني. انا ما عندي فين ندخل في المخدرات. انا كناكل طيرة الخبز، ما عنديش نبقى نعرف الناس كيف كياكلوا الخبز، سوقهم هذاك. انا عطوني غير ولدي. غندعي كل واحد واحد قال تهامي عيش، وقال تهامي خدا overdose، وقال تهامي سقنا له. بعدا اولا هذا كاع اللي كيهضر على التهامي انه دار ودار، على بالسلامة والعافيه، انت خصك تمثل في حقك شكاية كونك عرفتي وما علمتيش، فهمتيني؟ هادشي كله انا عندي مزمم، ولكن اتقيت الله فيهم. انما دابا انا قلت لكم الخير بالخير والبادئ اكرم، والشر بالشر والبادئ اظلم. بداو معايا بالشكايات، انا معاهم في الشكايات. ما نعرف حتى شي واحد اللي دار شي حاجة في حق التهامي وفي حقي انا، اللي حتى الشرف ديالي تطعنوا فيه، فهمتيني؟ فهمتي؟ حتى هذيك غادي نزممها، جا وقتها، هما اللي بغاو هذا الشيء. ولكن هكذاك والله ما غادي ندوخ على l'affaire ديال التهامي، والله ما غادي نزيغ على السكة ديال التهامي، غادي نمشي en parallèle، تهامي هنا وهما هنا. الثقة في النفس والثقة في القضاء واول حاجة الثقة في الله سبحانه وتعالى اللي مسخر القضاء ومسخر المسؤولين ومسخر الله سبحانه وتعالى. هي توكل على ربي وما تخافش. شوف، ان الله يمهل ولا يهمل. شي التهامي حقيقته غادي تبان. كنقولها دائما، كنقولها، انا اللي عارفه راسي ان حقيقة التهامي غادي نبينها كيف ما بغى يكون الحكم، كيف ما حقيقة التهامي غادي تبان. اللي حط، لان قاضي التحقيق تيقول في المحضر ديالو اللي حاله مع الجلسة القتل العمد، هاد الجوج كيقول بان ما عطاوش معطيات من بعد 11 الليل. هادشي كاينه عند قاضي التحقيق وكاينه في المحضر اللي غيدوز في الجلسه. كيفاش من بعد 11 الليل؟ راه هي جاو ناس اخرين اللي كملوا الجريمه، دوك اللي كملوا الجريمه. درت انا شكاية الوكيل العام الملك اللي سابق، درت لي تكون عصابة اجراميه بهاد الناس، وحطيت الاسماء ديالهم، وحطيت ثاني عند قاعة في الجلسه، حيدنا ذاك التكييف واختطاف وهذا، حطيت القتل. ديك الساعة كانت جات شاهده تما. كيفاش تحضر ديك الشكاية اللي درت انا؟ حيت هو شافوا ديك الشكايه، وكيفاش ما فعلتوا الشكايه، فعلتوا التشهير؟ كيفاش هذاك التشهير تخربيق؟ حيت حطيت الشكاية عاد هما تحضات، عاد داروا التشهير. وصحابو واش غير غادي نخاف منهم شي واحد؟ واش التشهير؟ المراة قالت لي لا ولدها دير لها هادشي كلشي ويقول لها تشهير. mais في تقادم التخربيق ديال 2016 احنا راه حطينا شكاية ديال تكوين عصابة اجراميه، ودابا غادي نحطوها ثاني بالدليل والحجه، لان هادوك ما قايلينش في المحضر ديال ما قالوا حتى شي حاجه، حيت الحقيقة كاينه في 2007، في المحضر ديال 2007. الحقيقة هي بان قتلوه، حرقوه، قطعوا الراس، حيدوا ليه الاضلاع، قطعوا ليه يديه. كاين قرص هنا في المحكمه، في قاضي الجلسه، كاين القرص، كاين الصور، كاين المحضر. ذاك المحضر ما كاينش كله، ولكن حنا داك الشيء جينا اليوم عند السيد وكيل العام الملك على اساس باش ندخلوا عنده، لان تيستقبل الناس عموم، باش يعطينا الاذن باش ناخذوا من عند الدرك. يعني كان قال لي ذيك المرة سير عند الدرك، الدرك قال لي لا، ترجع عند الوكيل العام هو يعطينا الامر. فعلا كنا جينا على الاساس ما لقينا السيد وكيل العام خدام، الله يعاونه. وهادشي علاش حنا ملي عرضت بان كانت البارح عيطوا على شكاية ديال التشهير. عرفتي متى ديروا شكاية ديال التشهير؟ تحت تكوين عصابة اجراميه. علاش حفظتوا تكوين عصابة اجراميه خطيرة جدا من بعد 11 ليل، ودابا جايبين لا تسيرين الدفوع الشكليه التشهير ديال 2016؟ وما كان ديك الساعة قانون ديال التشهير ديال 2011، ما كانش قانون، ما كايناش رجعية القوانين، عمرها ما شهرت بشي واحد. حنا ما كنقولوش كاع، ما عمرنا ما كنقولوا شي واحد نشهروا به. حنا كنقولوا ولدها تقتل، شكون اللي قتلو؟ صافي، ماشي شغلنا يكون كما بغا يكون. كيهمنا الامام ديال الجامع ولا مخدرات، ما كيهمنا. حنايا ما كنسولوش على شي واحد اش كيدير، كنسول شكون اللي دار يدو في ثاني بناني. اي واحد دار يدو في ثاني بناني، قريب ولا بعيد، غيتذكر وغيتجبد. هذا الشكاية جات زعما بمثابة زعزعة الخواطر. مشيت دليت بالاقوال ديالي، ما حسيت حتى بشي حاجه. حتى دابا لا داروا شكايات اخرين انا مستعده، ولكن هذاك الى ما بين حتى حاجه، انه كيبين اننا في الطريق الصحيح، اننا في الطريق الصحيح، لان حنا عاد قلنا بسم الله، عاد قلنا بسم الله. ياك حياتكم مشات في الدبشخي، في درق من هنا وخبع من هنا ومسح من هنا وقيد من هنا وكذب من هنا وزور من هنا وخبع من هنا. حنا عاد غنبداو في الطريق الصحيح يا اخي. حنا عاد غنقولوا بسم الله. حنا بالنسبه لينا عاد غنقولوا بسم الله. حنا مازال عندنا النفس طويل باش نوجدوا الحقيقة ديال التامين ونجبدوا كاع اللي دار اللي مورط ومتورط، شكون ما بغى يكون. هما انه زعما الا كنتي بغيتي تهضر. على شي واحد نصبوك. حنا درنا حنا شكاية، غنغصبوك. ماشي كنهضروا حنا ما غاديش كنديروا- نتغصب. تنديروا الشكايات حنا قانوني، حنا كنديروا نهضروا على شي واحد هكاك اللي بان لينا فيه متورط كنديروا به شكايه، من حقنا، لان من حق اي ام تقلب على ولدها شكون اللي قتلو، راه ماشي من حقها. علاش غتخبى ولا دير التشهير ولا دير ما عندها حتى غرض التشهيريه، عندها غرض تجبد ولدها شكون اللي قتلو. علاش واش كتصور انت دابا في الجلسة العلنيه، حنا بدينا الجلسة كتصحاب غيديروا لك، غيديروا هاد الميت يبداو، راه ما يمكنش يبداو. اش درتوا بهاد الدري؟ كيقول لكم حطيناه، وانتم عندكم الدرك ديال 2007 كيقول لكم الدري راه كاينين تصوار بين مقتول محيد للاعضاء، غادي يزوم بلا عندكم معطيات، وغادي يضطر يدير بحث كبيري يفرغ الهواتف النقالة. وهادشي باش غيبان، نعم هادشي باش غيديروا غيبان. بحث كبيري. هادشي غيبان بالخبرة على الهواتف إجراء بحث كبير. وبكل من بعد واحد 11 واحد سنين. نعم، وبكل واحد داخل يبان على حقيقته ويبان شنو عمل في القضية ديال التهامي بناني. هذا هو اللي حنا اللي كنطلبوا له، اللي كنطمحوا له، هي هذه لا المسألة هذه. يعقل ملف من 2007 حتى لدابا، راه لا يعقل. ما يتخيلش واحد في دماغه بان هذا الشيء عادي، راه ماشي عادي، هذا الشيء ماشي عادي، راه صعيب هذا الشيء. هذا sciences maths étoile خدام في هذا الشيء. الشكايات دارت بالسيده حياة العالمين مكلومه، الام المكلومه، في حق ولدها التهامي بناني المغدور المقتول المهضوم حق الاسرة ديالو والاب ديالو اللي توفى مشى بالغصه ديال ولده. حنا هادشي كله غنضربوه عرض الحائط وغادي نديروا الشكاية بالسيده حياة باش نزعزعوها ونفعفعوها ونخلعوها ونخوفوها، حيت سمعناها شي نهار سيده كتخاف من البوليس، سيده كانت واصبحت شيئا اخر. السيدة حياتكم غدير شكاية ديال الشهر، غدير 2000 شكاية ديال الشهر، عندها غير بغات تقتلها، بغات تقلب على ولدها، ما بغاتش دير في الناس الشهر ما الشهر. الواقع القتل، بغينا القتل شكون قتل الدري، اما الشهر ما الشهر عندها مستعدة دير مليون شكاية. كاينين بزاف اللي هضروا قالوا بزاف متورطين في الشهر، ما بغيناش حنا داكشي. لا غنديروا تيهمناش. استاذه، انا كنوعد الراي العام كل واحد غادي نزمم له الشكاية ديالو صافي، ولكن هكذاك وراني ما غاديش ندوخ على التهامي، السكة ديال التهامي غنبقى ماشية فيها والجلسات مازال غيدوزوا. دابا هما عند بالهم صافي هذوك الجوج، والله داك الجوج انا ما غادي نقبو في l'affaire ديال التهامي هذوك الجوج بوحدهم. راه ما قايلين والو. والو ما غينقبوش هادو. ما قايلين والو، لا، ما هادو تلاعبوا. عمرهم ما غيهضروا. حنا غادي نجبدوا المحضر الاخرين. ديال 2007 فيه قتيله وحريقه وفيه داك الشيء 2007 بالصور والدليل والسيدي والقرص، وما كيقولوا مات في الحناه. واش غير القاضي غيحكم على مات في الحناه؟ جبد السيدي والقرص يبينوا لينا شكون اللي دار هذا الشيء، راه ماشي اللعب. غيدير بحث كبيري، ضروري بحث كبيري وفي فرق الهواتف النقالة كلها، التمركزات ديالها كلها، كاين عندنا الاسماء كلها، كاين لنا 80 هاتف نقال، اش كيديروا في ذاك؟ حنا عاد بدينا، ما قلنا لهمش عطلوا علينا، ما قلنا لهمش خبيو، ما قلنا لهمش يحفظوا الملف، ما قلنا لهمش يلعبوا، هما داروا هادشي وخدا وقتهم relax، حتى حنا غناخذوا وقتنا relax. الحمد لله حنا كنشكروا من هذا المنبر هذه الهيئة الجديدة اللي هي غادا معنا بواحد المصداقية، وكنشكر الوكيل العام للملك اللي عندنا النزاهة ديالو، لان متمكن من الناحية القانونية. فرحنا نهار دخل الدار البيضاء، لان كان نزيه، الكفاءة ديالو معروفة في مدينة مراكش، لدرجة انه هو الوحيد اللي شفت الوكيل العام اللي كيستقبل داير العموم، داير لهم يومين في الاسبوع، داير لهم الثلاثاء والخميس، ما كانش عند وكيل كلشي عمري ما شفتها. وبالنسبة للمحامون يستقبلهم في اي وقت. كنشكرهم من هذا المنبر، لان بغى غيبين بان المغرب دولة الحق والقانون، وان شاء الله غيكون الا حقيقة مدينة التهامي بناني، وحنا متاكدين من هذا الشيء كله.